علىه عدا راكيت غاري كلهم طويعكم نيخو متى يواجه عندنا صعدة خدان طواف حيس خامن صعب بتشاي سلام الزاوير مساكم يكون أحواتي خمينيهم دحنديهم ياو خمتي عم مجمرة له الخبو السوء عم تشرشت محنا مو أنا قلت نقرأكم دلهم خزي مسحتي اسم مالتي تقادلت مالت كبرنا لي نحلو دنقلنا لي نحلو منفساوي اللي هونا هيمانوتنا شلل نبل يمسلوي ነገር ግን አንህም ሁሉ ጊዜ ልናገረው ማለት በፍጹም ምክንያቱም ንሕና ንወጽእ ከለና ሃይማኖትና ሓዲግና አይወጻና ክብርና ነርክሲና አይወጻና ዋላ በቶም ሓደ ሕማቃት ዋላ ስምና ተተበላሸ ማለት እዩ ብተወሰነ ሰባት እንደገና ካልኦት ሰባት ቶም ኣብዝሓል ቀሪ ሰባት ስጃጅ ምግባር እንደገና ጽቡቅ አይኮነ ስለዚህ ታየኩለኩም ደሌ ሓንቲ ሓፍትና ንያ بخبري لكتمرعو سنبات دالو على الله بسيتيا كاوغن بتيك توك نفالت صوتي مالتي حد يوم بوشتي تصفلو يا حتوتات زنا بيت كريستيان تاي نقبر همزي قلتات تاي لمقرب وين سالم تاي وين فساو تمرت لممهر يطيون اليوم كاوان እንደገና بزال خلا من قدي من سلم التاريخ خلا እንደገና አቦታት አህዋት ላጠየቁ بوشتي من سلم يا كواتهم حنت سايا ياو أي بهالين بيناتيس نمنفس فرقيا مالتي بقروان لك تمرعب بيت كريستيان رجعت تمرت لها هو نيردي بهال حكاية ما هم مصداق يهوني عندنا بتعم بسلني حدث مغير مالتكو بتعم يعوي نجارينا خازسا تنام جمبري حلو في وتا عاركن يروي فقرنا كاوجن السوق عيو نمعد بدأت يولي الساجن خامناتنا يا من معيد لو تسخ مصي خالي دوتو لي خالتي بعلات انقصاصي خالتي عاركها بطعمي فوتيا اينا نحسن يرنا بيت سواله كل يفلط ايو كل سيفلط ايو ولا لايس لخون تمخرن نيرا همز عينت سبيو هم يقبر حد نقرات لستخاخل نير وتاي كستخاخل قلت لا يتقص نقرن نيرانا ولا فوتوتات فيديوهات تقنا فقرم تلخليت بطعمي قدسال نير لغنا الحارجن سالي مدحانا مرر مسولو تايبل بقى مساق قصلي خلي انا تولو حدار قبر يدلي كولد يدليلو قفع يبلا صحافتي شكورينا عندنا المجمرة بطعمية تقولي انا يرا انا لفت ساعات سوية بدنبي مور قربا انتن قددن ما اتي مخنياتو السب بطعمي بقى خبيت خونتات تكون كله أسس كون كله سجديتها قريبة أخذت استخلوني كم بي وسيخة حاولت تسخلي بالخاي ويبين فتحرقي بالخاي مهنياتو تعاينتو السنة كوسنها من خلص لا ما أتي لفت صبوا من قدي ختم صنيكا كاو بطعمي تقولي حق من قال مالتي بطعمي بقى تجورو نجر بتري لي بيت السوا الفلتو مودجنا مخنياتو بطعم لتسلم ما أتي بقى أنا ندعي تأيي موكل كاو دحارجن أسبقاس لا حسبت وداسي ماريا مزمور داويت على دقمت مول بمول ترسع كاو بدحريو جن ود المقراقم طعم الخبدانيرة تحريو جن حدا دياسبورا مالتيو بتيك توك يريامو كاو بزحنا طافيت يخونتي جن بتلرأي نجر كاو يواقعا خملالو بواتساب بقال داولو بقى بطعمي يقواو بقى همت سات دوليو عينت هم يخونمو كاو جن كسالفوت ياتو ياسولا همو لحدارك حتى كلو جن ايامنتو مكنياتو اورد تخدي عيان انا كون صغار حيقا للفلتك بعينسي اتي اباي دلو ناتي صباي تفلط انما يلود الليلسي حديقني يفايدو تلومو كاوسو تايغبر اما خيرو قال دنقت مصيو شماغلي لخ كاو اشي بحال بقى كل ነገር انا كنتن كلي يبلمو كاو بتاناتي تمرت مسارات ناتال حسب بمنفساوي سرعات ممكن مرعات ولما سو እንደገና حد ሰውረንዮ ኣብ ቀረባ ኮይኑስ ሓጋዝ ለድልዮ በቃ ልኩስን ማለት ያው ማዓን ሰብኒየ ተሓር ንስሃ አቦ ፈቲማ ሒዝና የምስለነርና ምስቶም ንስሃ አቦ ተነጋጊሮ ሰንበት يمرعوا بمنفساوي بسرعات مالتي إذا مالتاي تايت مهار كابزسي نا سلينا PDF حفتنا مالتي الشعوب
ብጣዕሚ በቃ ሃሙ ኣካል ጉድኣ ኮይና ሃሙ ኢሉ ምምርዓው ኣብ ልዕሊኡ እንደገና ብመንፈሳዊ ምርዓዎም ብጣዕሚ ለደንቕ ነይሩ ናዚ ሓፍተይ እዚኣ እንደገና ብጣዕሚ ዝበለፀ ሓደ ሕሰዎ ብተክሊል እያ ክብራይ ትሕልው ትበሃል ተጋዳሊት ብተክሊል እዩ ብድንግልና እዩ ናቱ ልፈልጦ ተኣምር የለይ ማለት እዩ ካልኣይ እንደገና ኣብ ኣልጋልላ መዓዝ ትድሕንያ ለይፍለጥ ግዜ ልወሰደት ሰብ ሓፍላ በለ ከፍላ በለ እሞሃም ደስታ ትንቀሳቀስ ለይትኽእል ጓልሲ ኣነስ ክምርዓየክ እየ ኢሉ ብፍቃዱ ምምርዓ ማለት ሓሲኹም ዲኹም ዝበዓሉ ለኣኹም ማለት እዩ ኣቱም በተለይ ብፆትና ማህፀነን ውቃዕ ዝኾነ ወይ እንደገና ብእግረን ክንቀሳቀሳ ለይኽእላ ጉድኣት ለለውን ትኸድዕዎን ለለኹም እዚ መምሃሪ እዩ ጉድኣት እወ እንድሕር ማቲን እኒኦ ከምዚ ናተይ ዓይነት ኸዚ ኢልኹም ቃል ክትኣቲ ከቢድ እዩ ግናታ ግን ነገር በቃ ትራሕ ነገር የለ ኩሉ ነገር ወዲኣየ በቃ እዚ ነገርስ ቋሚ እዩ ብእግዚአብሔር ክድሕን እዩ ግን እንደገና ግዜ ክወስድ ይኽእል እዩ ብሕክምና ግን ክኾን ሃምለ ይኽእል እያ ትነጊርዋና እንድሪ ቋሚ ዝኾነ ጉድኣት ሒዝካስ እሞ ዘለኣለም ንሓቆፍካ ንሓዘልካ ከውልተር ለኣልጋ ገለት ኣብ ዓይነት ሂወት ክትነብርሲ ምውሳን ማለት ባዕሉስ ኣነ እንድሪ እዚ ተዓይነት ሰብኢ ኣነ በቃ ኣደኒቐ ክውድቕ ይኽኣል ኮይና እዞም ኣሕዋትና ከምዚ ዓይነት ነገር ገጥም ከሎ ፈተና ይበዝሕ እዩ ምክንያቱ ናብ መንፈሳዊ ትቐርብ ከለኻ እዩ ሰይጣን ለ ሕርር ዝብሎ እሞ ብፀሎት ሕሰብዎም ኢኹም እቲ መርዓ ተፈፂሙ ና ኣብርሃ ወሳራ መርዓ ከይኮነሲ ና ኣብርሃ ወሳራ ሓዳር ንክኾነሎም ቅዱስ ፍቃድ ይኹን ፀሎቶም ሕሰብዎ ኢኹም ኣነ እንደገና እንኳን ልክምርዓሲ ሞተይ ይፅበል ኣለኹ ሰብየ እሞ ግዜ ህልየ ኮነ ግን ዘይሮ